أهلا بكم في حلحل ميديا 68. هنا نشارك سياستنا بكل وضوح وشفافية مع التزام كامل بالاحترام ومحتوى مفيد وآمن للجميع. ما تنسوا متابعتنا والاشتراك بالقناة. يا بلادي يا بلادي يا وردة يعشقها أحبتي، يا جنة عشت بها طفولتي. كابشه عمت بوردت حنت عمت بخبرت من بار يبلس قال حربنيا شيخ عبد القادر كبيرة برنا صنت إرترا أما قال حنبرتي صلاتو آتيو بدفرت زقوح زنبره تبع تقلاساي من بارو أبزو حاجات عميتات كتكسن كذكرن سمعنا عنا نتي أبربعتات زنبره ناي إرترا بوليتيكا وهواهون مدرخاتن بعالم درجة عبيا قالبون قولحتان نخركب ناتو درخيتن دفيتن معرخن دي عبس الواتاتكم زنبرو رديو كنفتوتي صلاتون زي كحدو حقيو كبيرة مورالن تسفان إرتراوي برخز فترة تبعن دفارن وحلول انتقالاساي إينيرو نتي زخطولو زنبري أقباب قالسي انترئيناون نخل هزب إرترا زساتفن زحاقوفن نوح زعلمن زتأمتن عزيو بالحن ميلان زتحوسو أقباب قالسيو زقالس زنبري عبد القادر كبيرة مستي زنبرو تسعبوتات بهوت كفاتاتن كم زخيلن مسواتون كقاطمو كم زخيلن عند عدعو يفلت نيريو يخون انبر عب علامة مسواتي مخفال كم حلال يريو بمنبارو نتخ قاطمو زخيل مسواتي عب علامون عم مسمرون قيمو كصبايو قد النبرة شيخ عبد القادر كبيرة نتابع 25 نحاسة شحن 948 قدم قال أوارح مقنصالو عب سومال نابز نبرة عاركو زي صحافة دبداب مسئل نعزب عب تزكايدو زنبرة قاسي مسواتي كقاطمو خمز خيليو أتن بيهو قال أبتا دبداب تصحفة مسئل نعزب كا رابطة إسلامية إرتريا زبل حدش ودب كمست مسرته دحر مقلاس علاماتات نايتي من قصقاس حدا بحدا يزرزرمو قصيلو خا كمز صعب يبل كريستيان دك هاجرنا نمچقوان ويكا اسلمنا نمسفحفح يكونن ازي من قصقاس مسريتنا يزلنا علامو مس إثيوبيا فدرشن مسرات زبل دقف بخلن تنون كونتاتون من صاق زعلمه مخانو كله كردو يقبا يبل شيخ عبد القادر كبيرة مغنياتو اتي سمعن فلاتن الله رتعي عدلنا كنسو كمي إلنا إنامو مستا عماسيتن ملاخيتن عليتاويتن إثيوبيا إدنا كنس أمبر يبل أبصحفاتو كنتاتتم عقمي ألبون عبساتن كوينوم زلو 10 مليون ناي إثيوبيا أسلام كأ نريو دي يلنان سلازو خونه نحنا من تمثلنان كبرنان كم حدا حبيرنا لنا نمثلنا خا كسامو تطبيقنا كنت قلبن كنكودن مان نمتخلك لنا أكاد يلن نزي مرقز إيزي خا أين مخنيولون زخونا مسمس أين قبرولون الله دا أي قبر رمبر انت زي تعويتناون بو حدث علامانا باللهن فطراتن بسفيحو تفليتوس تاريخون كراغاغوس ايو كابشه عمت بوردت حنت معاتي بخبرت من بار يبلس يبل شيخ عبد القادر كبيرة اب صحفاتو بحقي ابزا دبداب بزلو تحستن تنبيتاوي زمسل قوم نجر حزل قالات مس انعزب نايت الدحري قال اوارح زقاطمو ناي قتلت حدقا كانت تأساسرو كلنا بتعميو زقرمن زسدممن كابشه عمت بوردت حنت عمت بخبرت من بار يبلس زبلا تقسي كبيرة نتزنبري حرقوص زملو قالسي
ንስለ ረብሓ ክብል ክብርታቱን ክብሪ ሃገሩን ህዝቡን ከምኡውን ክብሪ ሃይማኖቱን ኣብ ዋጋዕ ዕዳጋ ኣየእተወን ከምታ ዝበላ ኸዓ ኣብ ውሽጢ ሓንቲ ዓመት ንስለ ዘለኣለማዊ ክብርታት ህዝቡን ሃገሩን በቶም ዕሱባትን ዓመፅትን ኣኽረርትን ብኽብረት ህይወቱ ሓሊፉ እትንሱ ዝመስረቶን ዝሰረቶን ቃልሲ ኸዓ ህያው ኮይኑስ ደቁ ነበልባላዊ ቃልሲ መስሪቶም ሃገር ፈጢሮምስ ከቢረ ኸዓ ዘለዓለም ብጅግንነት እንዳተዘከረ ይነብር ኣሎ ከቢረ ረቢ ዕድመ ሂብዎ እንተዝኸውን በቲ ሒዝዎ ዝነበረ ምሕሉል ህዝባዊ ቃልሲ ኤርትራ ምስተን ኣብ ሓምሳታት ብዘይ ዝኾነ ደማዊ ኩናት ናጽነተን ዝረኸባ ናይ ኣፍሪቃ ሃገራት ብዘይ ዝኾነ ጥርጥር ናጽነታ ክትረክብ መኻለት ነይራ ከምቲ ደጋጊሙ ዝብሎ ዝነበረ ጸላተይ ንህይወተይ ከሕልፉ ይኽእሉ እዮም ንዕላማይ ክቆትሉ ግን ኣይክእሉን እዮም ዝበሎ ጸላእቱ ሽሑ እኳ ኣብታ ወሳኒትን ኣገዳሲትን ዕለት ንህይወቱን ተቐተሉ ንዕላሙ ክቆትሉ ዓቕምን ብቕዓትን ስለ ዘይረኸቡ እቲ ንጹርን ብሩህን ሃገራዊ ዕላምኡ ናብ ደቁን ናብ ደቂ ደቁን ስለ ዝተሰጋገረ ነታ ዝምነያ ዝነበረን ከቢድ ዋጋ ዝኸፈለላን ናጽነት ኩንትን ክትከውን በቂዓያ እቶም ቀተልቲ ግን ባህጎምን ትምኒቶምን ከም ሃፋ ሰማይ በኒኑ በርዒኑ ተረፈ ብኡ ምኽንያት ክሳብ ዛዕለት እዚኣ ሓተላ ታሪኽ ተሸኪሞም ይነብሩ ኣለዉ እንተንሱን ታሪኹን ግን ንዘለዓለም ካብ ውሉድ ወለዶ እንዳተዘከረን እንዳተዘንተወን ክነብር እዩ ምኽንያቱ ሓርበኛ ኣይነብርን እዩ ታሪኹ እዩ ዝውረስ أهلا بكم في حلحل ميديا 68 هنا نشارك سياستنا بكل وضوح وشفافية مع التزام كامل بالاحترام ومحتوى مفيد وآمن للجميع ما تنسوا متابعتنا والاشتراك بالقناة يا بلادي يا بلادي يا وردة يعشقها أحبتي يا جنة عشت بها طفولتي